لكل مشاكل شعرك وشعر بنتك بمنتج واحد بس. اهلا بيكم، انا معاكم دكتور معاذ اكرم، صيدلي ومتخصص في التركيبات العلاجيه. شعر بنتك هيشم اصلا، شعرك انت بقى مليان فراغات، وكل ده بسبب التجارب اللي انت عملتيها. تاني مظبوط مش كده؟ الفترة دي حالة الأم منهارة من اللي حصلت شعرها هي وبنتها، كل ده بسبب التجارب والنصائح اللي مشيت عليها من غير ما ترجع للدكتور يقدر يديها بس. وطبعا كانت النتيجة إنها سمعت واللي قال إن البروتين هو الحل، أو الأعشاب الفلانية أو الزيت الفلاني هيحل كل المشاكل. كانت النتيجة دمار شعرها وشعر. طب يا ترى هل ممكن نلحق حل زي دي؟ ايوه طبعا نقدر نلحقها، وانا النهارده جاي لك اديلك الحل واحده واحده. اول حاجه لازم نعوض الجسم بالمعادن والفيتامينات اللي ناقصاه عشان توصل الغذاء بشكل اكبر للمصيبات، وبالتالي تخليها اقوى وصحيه. تاني حاجه لازم نبطل الحاجات المريبه اللي كنا بنعملها، لازم نقلل من استخدام الزيوت ونبدا نستبدلها بسيرم طبي عالي ضد التقصف الهش، ولو بتعاني من تساقط الشعر او الفراغات لازم تستخدمي لوشن طبي يكون غني بالمواد الطبيعيه بحيث انه يغذي البصيله وبالتالي يقوي الشعر ويطوله بشكل صحي وسهل. ثالثا لازم نبعد تماما عن اي مستحضرات تجميليه بتحتوي عن السلفيت او الصوديوم، ونستخدم مكمل شامبو خالي تماما من المواد الضاره دي عشان يحافظ على فضل الفرصه. وعلشان كده انا برشح لك مجموعه كراهيل الكوبايات. اول منتج كراهيل غني بالكافيين والكوكافيل والروزين، هيوقف التساقط ونبت الليل. تاني منتج كراهيل شامبو 2 في 1 شامبو وكونديشنر غني بالكولاجين زيت الشيا والصوب والميكتوب، هيرطب فروه راسك وينضفها بشكل كويس. اما لو بتعاني من التقصف او الهشان هتلاقي الحل عندك كراهيل سي، ده لانه غني جدا بالفيتامين اي وزيت الارجل. ولو عندك اي استفسار تقدري تبعت لنا على رسائل الصفحه، واحد الدكاتره المتخصصين هيرد عليكي ويتابع معاكي بشكل مجاني وبس كده.